عليكم خواتاتي، لاباس عليكم؟ كلشي بخير، نتمنى الله تكونوا بالف خير وصحه جيده ان شاء الله. اليوم ان شاء الله على بركه الله عندنا واحد الوصفه اللي هي بسيطه في متناول الجميع ومقادير بسيطه موجوده في البيت. عندنا نص كاس ديال سنيده، عندنا جوج خمارات من فئه 100 غرام، وعندنا واحد الشاصيه ديال الفاني، عندنا هنا 3 ديال البيضات، عندنا هنا واحد نص معلقه ديال قهوه سريعه الذوبان، عندنا نص كاس ديال الزيت، وهنا عندنا 3 المعالق حتى ل2 معالق ديال العسل. هذا عسل مصوبه انا في الدار. وعندنا هنا نصف ديال الدقيق. حنا غنشوفوا واش غنديروا كامل ولا لا. اللي بغى يضوب المقادير يضوبوا لهم، يعني غنديروا كاس زيت، كاس سنيده، هنا عندنا الخماره نديروا غير 3، هنا 2 فانيات، والبيض غادي نديروا 4 تاع البيضات، وهنا الدقيق تقريبا كيلو الا ربع على حسب نص الكميه. هادو هما المقادير اللي نبداو ان شاء الله على الطريقه. ناخذ واحد البول او قصريه او اللي عندك باش نخلطوا فيه الخليط. غاديه 2 بيضات، والثالثه غادي نفرقوا البيض على الصفر، يعني ناخذوا غير البيض ديال البيضه الثالثه فقط، يعني 2 بيضات كاملين وبيضه ناخذوا البيض ديالها. كنكبوها في البول ديالنا، نضيفوا دوك 2 بيضات كاملين، والصفر ديال البيضه الثالثه كنضيفوا ليه هذيك نص معلقه ديال قهوه سريعه الذوبان، هذه لتزيين الكاليط في الاخير. نضيفوا سنيده، ثم غادي نزيدوا الزيت، من بعد الزيت هذا هو السر ديال الكاليط اللي هو العسل. العسل هو اللي كيعطي واحد اللذه وواحد النكهه رائعه مذاقا وحتى الشكل ديالو. انا كنعسل يعني مثلا مشري من برا كندير 2 معالق حيت كيكون حلو بزاف. هذا عسل منزلي ديال الدار درت 4 المعالق. انا هنا في الفيديو درت غير 3، ولكن شفت خصني نزيد واحد 4 المعالق، ضفت المعلقه الرابعه حيت هو السر ديال الكاليط صراحه. من بعد كنزيدوا الشاصيه ديال الفاني، ضفت الفاني وغادي نخلي الخميره هي والدقيق حتى نطربوا مزيان الخليط ديال البيض والسنيده والعسل. انا غادي نحبس الصوت حيت الماكينه فيها كتصدعنا شويه، ورجع لكم ان شاء الله.
من بعد ملي طربناه كيولي على هذا الشكل. ها شتي كتلصق لك. ها واخا تلصق ما تخافيش منها. هاكا هذا هو المطلوب اللي بغينا حنا. هاكا خصها تلصق لك في ايديك. شتي ها بحال هكا. غادي دابا غادي نديروها كويرات صغار ونوجدوها في صفيحه الفرن، والفرن ديالي راه درتو كيسخن ونرجع لكم ان شاء الله. خديت الصفيحه ديال الفرن وفرشت ليها بابي سولفيغيزي ودرتهم على هذا الشكل، شكل غريبه ساهل. غادي نيد غير يدك شويه بالزيت صافي. ها شتي وديري الحجم اللي بغيتي. ها ديري هكا نصغر هذه شويه بحال هكا. بهذه الطريقه هنا هذاك صفرت البيضه اللي خليت من 3 البيضات اللي درت فيها السكر، ديك القهوه سريعه الذوبان، ندير لها هكا ندهنها كلها. راه ما كتخمر، ما تخليوها تخمر ما والو. سريعه وبنينه وزوينه لقوتي الوليدات وحتى لينا حنا الكبار. علاش لا مع كويساتي وحتى للاستراحه الوليدات. صافي ناخذ واحد لي فورشيط وديري شكل، ديري شكل اللي بغيتي هكا. غادي نكمل الكميه اللي عندي ان شاء الله وغادي نرجع معكم. ها طاوطنا، ها هي طابت. شوفي فاش كيجيو ما باقيين سخان. شتي كيجيو رائعين. كيجيو رائعين. ها شتي كيجيو مفرقين غزالين. شتي غادي نديرهم ان شاء الله في طبق التقديم ونشوفوا الشكل النهائي ديالهم. ها الكالي ديالنا وجاد، نتمنى يعجبكم وتجربوا. غزالين كيطلعوا غزالين. الوليدات الكوتي مع كويساتي، ضيوف الغفله في البلاصه يعني تخلطيهم يعني ممتازين. يعني الوليدات المدرسه كل شيء غزالين بزاف بزاف. والمقادير اللي عطيتكم هذه هي الكميه اللي عطاتني. وخديت واحد الكره ممكن ديري الوليدات بحال هكا شكل. شتي هكا ديري لها هكا ها هما. شتي كيجيو غزالين. وممكن ثاني ان شاء الله يعني تضاعفوا المقادير. الا كانت مثلا عندكم فران كبير ديال الغاز ضاعفي المقادير وديري ني طاوه كبيره وتعمليها سوبيره وبالصحه والراحه. يلا السلام عليكم. نتمنى منكم الاشتراك والدعم وديروا اللايك وتشاركوا في القناه باش نعطي ان شاء الله المزيد ونفرحوا وليداتنا ان شاء الله. يلا السلام عليكم.